اهلا اهلا اخواتي الحبيبات زوينات، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ قبل ما نبدا هذا الفيديو كنطلب من خواتاتي اللي شافت هذا الفيديو تخلي شي commentaire زوين، تبارطاجي، دير لينا abonner. الله يسهل عليكم اخواتاتي، هذا هو باش غادي تدعموني. المهم جيت ندوي لكم على زيت اليازير. زيت اليازير البنات اللي هو زوين، كيدور الدورة الدموية ديال الشعر، كيمنع التساقط. خاصك غير تبعية الزيت ديال اليازير البنات. كنصوبو راسي، كناخذ الزيت ديال نوار الشمس ديال الزريعه البيضاء وكنرقد فيها اليازير مده اسبوع او 2 الاسابيع. مني كيترقد مزيان عاد باش كنطحنوه، عاد باش كنعصروا البنات في العصاره ديال الزيوت على البارد ماشي على السخون، باش كيعطينا زيت اليازير طبيعي 100%. حيت الا درتي la machine سخونة ديال اللي كتعصر الزيت كيمشيو الفوائد كلها ديال الزيت. المهم هذا هو زيت اليازير، عرفتي الريحة ديالو كتحمق البنات، زوين، مضاد للبكتيريا ديال الشعر، الصدفيه، الحكه، القشره. هاد زيت اليازير واخا نعيا ما ندوي عليه، لا هو لليازير شخصيا. تقدري ديري اليازير وتبخي به شعرك، تقدري ديري زيت تشقي به شعرك، تخليه ليلة كاملة وعاد تمشي للحمام. اللي بغاتو البنات ها هو متوفر عندي زيت اليازير. دوك نيوكسيديل اللي كناخدو من ال pharmacie باثمنه غالية راه مصنوعين من اليازير. اكليل الجبل واعر، اكليل الجبل البنات اللي هو اليازير راه موجود عندنا حنايا في المغرب بزاف، غير مع يعني زوين كنت تعرفوا الفوائد ديالو للشعر غادي تتبعوه. والحاجة البنات راه ما عمرها غتعطيكم النتيجة من النهار الاول. على الاقل اي traitement نصحكم، يا صابونه ديال الوجه، يا مبيض، يا اي حاجه، اي traitement يا الشعر يا الوجه يا مريضه، كتبعها مده 3 شهور. لا ما عطاتكش النتيجة في هذيك 3 شهور يعني راه ما توالمنش معاك. خاصك تتبعي اليوم وغدا وبعدو عاد باش غادي تشوفي النتيجه. واللي بغات البنات زيت اليازير ها هو موجود، مرحبا والف مرحبا، معصراه على ايدي، اثمنه زوينه. اختكم فاطمة الزهراء مع اللي عنده واللي ما عندوش. اللي بغات شي حاجة مرحبا تواصل معايا على الهاتف. كاينين عندي زيوت، اي زيت بغيتي موجود عند اختكم فاطمة الزهراء، كنعصرو من راسي. اي زيت خطر لك على بالك تواصلي معايا في النمرة وغادي يكون غير الخير. المهم زيت اليازير كنعاود لكم راه زوين، تساقط الشعر، كيدور لنا الدورة الدمويه، فن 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 البنات، والريحه ديالو كتبقى زوينة في الشعر. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. وراه دويت لكم على بزاف ديال الزيوت ومازال ان شاء الله الجديد. الى اللقاء ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. واللي بغات شي حاجة تواصل معايا، انا غنخلي التليفون ديالي.